هي كاع عطيهم يشربوه. غادي كاع نعطيهم. مليح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة شيف أمين. اليوم دائما مع قناتنا، واليوم غادي نهضروا في ركن التدابير والاستفادات المنزلية. بغيت نشارك مع خوتي وخواتاتي هذه الوصفة، يعني بما اننا مع الوقت تاع الانفلونزا، الزكام، الامراض هذه تاع لا غريب وكلش. اش بغيت انا ندير؟ بغيت انا نخصص هذا الركن ونديروا فيه استفادات. لما لا؟ علاش؟ باش يستفادوا المشتركين تاعنا ونفيدوا بعضنا بعض، يعني بوسائل حاجه صغيره تكون كاينه في الدار وفيها الشفاء، والشفاء من عند الله ان شاء الله يا ربي. خوتي خواتاتي، جيتكم بهذه الوصفه وهذه التيزان اللي رانا باغي نديروها. خاص تخص لاغريب، تخص واحد كيكون فشلان ولا مليحه، حتى انها نجدها مهدئه للاعصاب. هنايا اش عندنا اوراق ملويزه. هنايا عندنا النوخه رانا ميبسينها، حنا داسينها دائما، الزوجات دس في الدار. هنايا عندنا حبه ليمون، وهنا عندنا قرفه من بعد ما تشليها، وهنا عندنا عسل حر اللي انا دائما داسه في المنزل. هذه الوصفه يعني كانت هذو الاعشاب كانت دسهم جداتي ربي يرحمها، حتى ان عند نسابي وعند ما وكل شيء وروني هذو الاعشاب. انا قلت لي مالا نستفادوا مع بعض. دروك شا غادي نديروا؟ نفوتوا نشلوا بالمحامي. الزوجه راح تشلل في هذه الاعشاب ما تراب ولا كاش حاجه وتكون دارجه عليها، ولا حنايا نقلعوا الشك باش تكون حاجه صحيه. هي راح تشله، دوك تعاود تجيب لنا الاعشاب تاعها. في حين نتوما تكونوا دايرين كسرونه ولا حاجه فيها الماء كيما هكا يغلي، ونرمو مباشرة هذه الأعشاب. يعني من بعد ما تشلوهم عندكم ملويزة، نوخة، قرفة. يعني صدقوني هذه الأعشاب جد رائعة وجد مفيدة. هنايا مادام الماء راه غالي، هنايا مباشرة تعطيكم هذاك اللون وهذاك التفاعل تاع الأعشاب. مليحه للاطفال، مليحه لاغريب، مليحه. حنا غادي نديروها للبنات، غادي كاع نشربوا منها. يعني هذه الاعشاب صدقوني واحد الريحه راها تطلع منها، ريحه الاعشاب والله ما شاء الله. اللي عنده العرعار يدير، اللي عنده يعني كاع هادو الاعشاب اللي تاع الغابه ملاح، والزعتر مليح بزاف مفيد. هنايا في حين راح تغلي الاعشاب تاعنا في هذا الماء، والماء ديروا حسب افراد العائله. ميم تقعد حتى لغايه ما تبرد ويعاود يشربوها عده ايام. شحال من يوم تشربوها؟ شحال من يوم زعما كما يقول لك ما تخسرش. ديروها في الثلاجه وخلوها. من بعد هذه تقدم تفرغوها في كاس ولا هكا شوب، وديروا فيها الليمون، وديروا فيها مغرف تحسن. يديروا فيها السكر ولا ما يديروش؟ لا صايبين يديروا الحسل. غادي نديروا الحسل يخدم خدمه تاع السكر. غادي نيفيتو السكر ونديروا في بلاصه السكر العسل. العسل هنا عندي حر، واللي ما عندهاش حسل حر. هذاك الحسل تاع الشيفه راني نبيع في الحوينات. راه كاين حسل تاع الشيفه تقدروا ديروه. هذه هي بغيت نشارك معكم هذه الوصفه، وبالصحه والهنا ان شاء الله. والله يشافي كل مريض. ونقول لكم حاجه، تهلوا في الصحه تاعكم. الصحه يعني تاج فوق رؤوس الاصحاء.
كاين نصيحه باغي نقولها لكم خوتي وخواتاتي اللي عندها قرنفل ويدير شويه تاع قرنفل تاني يتمشى مع هذه الوصفات، خصوصا في هذا الوقت اللي رانا نعيشوه. يعني بلا ما نقول لكم، ماذا بكم تغتنموا الفرصه وديروا هذو لي تيزان ملاح ملاح ملاح. ومن بعد غادي نخصص الامهات المرضعات، غادي نخصص لهم واحد لي تيزان يديروهم للاطفال. ان شاء الله نهار اللي نخرج عند الاعشابي اللي يبيع الاعشاب، غادي نشري هذو الامور وندير لكم تاع 7 يعني للرضع. كيس كاكاو، كيس حليب يكفي، غرف كاكاو. كاكاو الحليب لاش ينفع؟ مليح. مليح هذا كاكاو الحليب. كلشي. تما الكاكاو عنده منافع. عنده عدة منافع كاكاو هذاك المرة تحب. من بعد نشاركوها معاهم ان شاء الله. صح انا ما نبغيش نشارك حاجه حتى نتاكد منها. يعني حتى نتاكد منها، ما نبغيش نمد وصفه ولا حاجه ما نكونش متاكد منها، وهذا علاش حفاظا على المصداقيه تاع القناه تاعنا ان شاء الله. دروك راه تطبخ، يعني غادي كي نطفوا عليها نغطوها بكاش حاجه ونخلوها تبرد، يعني حتى تولي فاتره، ما نشربوهاش هكا سخونه بزاف. وبالصحه والهنا. كاين بزاف تاع الوصفات من بعد نبارطاجوهم معكم ان شاء الله. هنا ما طفينا، نخلوها تفتر شويه، يعني الماء يولي دافي تاع هذا التيزان ونقدموها. هنايا رانا صفينا شويه ودرنا مغرف تاع حسل، يعني نحلو بها مليح حتى الاطفال اللي عندهم سعال عندهم. وهنايا نعصروا شويه تاع ليم او قارص. كانت هذه هي الوصفه اللي شاركناها معكم. هي عباره عن تيزانه نديروها للزكام ولا الامراض، الواحد كيكون فشلان ولا. هي مهدئه للاعصاب وتنفع للسعال. ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تبخلوش علينا بالجام والبارطاج بالماكسيموم باش تعم الفائده. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.